السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشكلة وحلها سريعا. زي ما حضراتكم شفتوا السيارة ما بتشتغلش. هنحاول نحط العربية على السكان تول أو جهاز الفحص. ولازم نتأكد الأول أو نعرف إن زيادة عدد الكنترولات ووحدات التحكم في السيارات الحديثة والأنظمة الحديثة بقى كتير قوي، ممكن يوصل 15 يونت أو أكتر على حسب طبعا تصميم المصنع نفسه. فاحنا هنحاول نوفر على نفسنا الوقت والمجهود والمال ونفحص المشكلة بجهاز الفحص. ودلوقتي يلا بينا نشوف المشكلة فين ونحددها. هنعمل سيلكت للسيستم. احنا هنختار طبعا أول حاجة الانجن كنترول موديول، هنختار الجنرال. وهنشوف دلوقتي الريد فولت كود. ادي الاعطال المتسجله اهي. اول واحد سلندر 1 انجكتور سيركت هاي، سلندر 3 انجكتور سيركت هاي، و2 و4. سيركت هاي يعني الجهد مرتفع او جهد عالي. طيب دلوقتي اول حاجه هعملها ايه؟ اول حاجه هعملها اللي هو هدف الفيديو اللي انا عامله او النصيحه، اننا دايما نبدا بالشيء السهل او بالحل السهل الاول. نعود نفسنا ان احنا في اي مشكله من المشاكل اللي زي كده ان احنا نبدا دايما بالسهل، لا ربما تكون حل المشكله في الجزئيه البسيطه السهله دي. انا بقصد هنا ان المشكله عندي في الاربع انجكتورات. يبقى اول حاجه سهله هروح لها او هحاول احلها عن طريق ان انا هشوف الفيوز بوكس، علبه الفيوزات، واشوف الفيوز شغال ولا محروق. واللي انا بقوله ده قبل ما افكر في اي حل تاني او اي حل تاني للمشكله في نظام الفيول سيستم طبعا. خلينا دلوقتي نروح نشوف الفيوز بوكس، علبة الفيوزات، ونشوف الفيوز اخباره ايه. ادي علبة الفيوزات اهي. هنفك علبة الفيوزات. اول حاجة هنعملها هنشوف الدليل اللي في علبة الفيوزات اهو عشان نتأكد نشوف فين فيوز الانجكتور. هنا اهو، واضح اهو. اهو فيوز الانجكتور اهو بالقيمة بتاعته او الامبير بتاعه هو 10 امبير. وعشان اتاكد برضو ان هو الفيوز هحاول استخدم الافوميتر. هجيب الافوميتر على وضع الصفارة اللي هو الاتصال الدائم عشان اتاكد ان الفيوز بايظ ولا شغال. دلوقتي كده اشوف القطبين بتوعه هو ما بيديش اي حاجه خالص، ما فيش صفاره اهو. الفيوز اللي جنبه اهو، الفيوز اللي جنبه، يبقى كده فيوز الانجكتور فعلا بايظ. هنفكه كده. واضح الفيوز اهو. معرفش، مش واضح هو في الصورة بس هو محروق قدامي هنا اهو. تمام. هنستبدله بالفيوز نفس الامبير، 10 امبير برضه نفس الفيوز. ودلوقتي هروح اشغل العربية وان شاء الله تشتغل. وبكده أكون وصلت لنهاية الفيديو.
والنصيحة أو الهدف من الفيديو إن احنا نحاول دايما نبدأ بالحل السهل. يعني حتى لو رحنا عند الفني وإن عندنا مشكلة، نحاول نشوف أول حاجة ونمشي ونتبع الحل السهل الأول، ربما يكون حلها في الجزئية السهلة. شكرا، ولا تنسوني من صالح دعاكم، ودمتم سالمين في أمان الله.